السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو باش نجاوب على تساؤل اللي هو أناهم les pédales اللي نجم نستعملوهم simultanément فرد وقت. الجواب كالتالي: les deux pédales اللي نجم نستعملوهم فرد وقت هما l'embrayage وال frein أكهو. L'embrayage وال frein نجم نستعملوهم فرد وقت، إذا كان باش تقف embrayage على الآخر و frein، وإلا كي تلعب على ال point de patinage نجم تمس مع ال frein ما تكاليش. هذوما les deux pédales بركة اللي يخدموا مع بعض. L'accélérateur و l'embrayage ضد بعض، هذاك علاش كي نجي نبدل vitesse لازم نهز ساقي على l'accélérateur وننزل l'embrayage على الاخر عندي vitesse، لانه l'accélérateur و l'embrayage عكس بعض، ضد بعض، ما يخدموش مع بعض en même temps، لا. في شكل درجيح balançoire، تطلع كي ننزل على هذه لازم تطلع هذه، كي ننزل على l'embrayage لازم تطلع ساقي على l'accélérateur، كيما ال balançoire بالضبط. حتى كي نلعب على ال point de patinage في l'encombrement بالطريقة هذه. واضح؟ نتقابل إن شاء الله في فيديو قادم.